السلام عليكم. اليوم ان شاء الله في هذه الحصه اول حصه بالنسبه للميكرو ايكونومي الاقتصاد الجزئي. غادي نحاولوا اناليزيو ليتود دراسه ديال لو كومبورتمون دي كونسوماتور، يعني دراسه ديال التصرفات ديال المستهلكين. وغادي نشوفوا ان شاء الله لابروش كاردينال، حيت بويسكو كاينين جوج نظريات، كاينه لابروش كاردينال وكاين لابروش اوردينال. كوم بلون اللي غادي ناخذو غادي نخدموا على البريزونطاسيون دو سيلابيس، داكور. يعني l'introduction générale, l'introduction générale, définition de la science économique, l'objet de la science économique et l'analyse de la science économique. Au troisième partie, c'est l'étude de comportement du consommateur. Très bien. Donc, أول حاجة غادي نعرفو غادي نشوفو أشنا هي لا سيونس ايكونوميك، أشنا هي العلوم الاقتصادية. قلنا هاد لو تيرم ديال لا سيونس ايكونومي ولا لو تيرم ايكونومي جا من اللاتينية اللي هو دومو، يعني كاينة Wakos et Nomos. Wakos, c'est la gestion et Nomos, c'est la maison ou le foyer. Donc, la science l'économie ou la gestion de la maison ou la gestion de la cité ou bien de la foyer. J'aime Aflaton, يعني الحضارة اليونانية. Alors, بالنسبة la science économique, العلوم الاقتصادية, c'est une science, هي علم, d'accord, qui étudie les تدرس لنا. D'accord, تدرس comment les ressources rares, puisque لو أنه ما كانش عندنا les ressources rares ou les besoins sont illimités ما تكونش عندنا واحد لا سيونس ايكونوميك. يعني لا سيونس ايكونوميك جات باش تجاوب لنا على تجاوب على البروبليم، يعني البروبليماتيك ديال لا غارتي، الندرة. puisque عندنا les ressources sont rares، بحال دابا المدخول ديالنا تيكون قليل نادر، ولكن عندنا دي بوزوان اللي هما إليميتي، عندنا حاجات اللي غير محدوده. دونك خصنا نديرو ما يسمى ناخذ واحد لا ديسيزيون، ناخذو لو شوا، يعني احسن اختيار. دونك لي ressources sont employées, sont utilisées pour satisfaire ولا pour la satisfaction لتلبيه باش نلبيو les besoins des hommes vivant en société. ولكن les besoins sont quoi? Les besoins rares. Les besoins les besoins illimités. الحاجات اللي غير محدودة. Donc, on a un problème ديال les ressources sont rares ou les besoins sont illimités. Deuxième définition de la science économique est la branche de l'économie qui s'intéresse au comportement de chaque agent économique. يعني التصرفات ديال الفاعلين الاقتصاديين. ملي تنهضروا على الفاعلين الاقتصاديين عندنا مثلا les consommateurs، عندنا المستهلكين، وعندنا les producteurs. D'accord? Les producteurs. Donc, à la base des décisions d'offre et de la demande. يعني على حساب قانون العرض والطلب. Donc, بالنسبة لا demande بالنسبة للكونسوماتور، الطلب بالنسبة للمستهلكين، و البرودكسيون les producteurs تيعطونا l'offre ديال les biens et des services. كاين également التعريف الثالث هو la science économique est une science qui s'intéresse à l'étude des ressources rares. يعني دراسة ديال الموارد اللي هما نادرة. داكور، دراسة الموارد نادرة، يعني لو ما كانتش عندنا الموارد نادرة ما تكونش عندنا ليكونومي اون جينيرال. بوغ ساتيسفير لي بوزوان ايكونوميك، حيت كاينين لي بوزوان ايكونوميك وكاين لي بوزوان نون ايكونوميك. هنا تنهضروا على لي بيان مثلا، بويسكو كيف قلنا العلاقة بين لي بوزوان ولي بيان هي ان ان بيان تيمكننا باش نلبيو الطلبيات ديالنا، الحاجيات ديالنا. ولكن هنا تنهضروا على واحد لي بيان ايكونوميك. لي بيان ايكونوميك هما البيان اللي تيدخل الانسان في الانتاج ديالهم، وكاين لي بيان ليبر بحال الهواء بحال الشمس، هادو ما عندناش فيهم مشكل. دي زاجون ايكونوميك، لي زاجون هما لي كونسوماتور برودكتور مثلا، et ce à travers la consommation, la production et le marché. يعني la consommation ديال les consommateurs, la production ديال les entreprises ou le marché, puisque c'est un lieu de confrontation entre l'offre et la demande. يعني ملي تنبغي واحد المنتوج تنمشيو للسوق، هاد لي برودكتور باش يبيعوا واحد المنتوج تيمشيو للسوق، هذا هو مكان لتلاقي العرض والطلب. تري بيان. دونك بوين سويفون هو غادي نشوفوا لوبجي اي اناليز دو لا سيونس ايكونوميك. ملي تنهضروا على لا سيونس ايكونوميك قلنا بانها مقسمه دو برونش. نورمالمون بالنسبه للميكرو ايكونومي مقسمه ثلاثه لي برونش. كاين البرونش 1 هو لا ميكرو ايكونومي، الاقتصاد الجزئي. وهو شنو هو هذا الاقتصاد الجزئي؟ يعني تيدرس لنا لي كومبورتمون انديفيدويال، التصرفات الفرديه، دي زونيتي ايكونوميك انديفيدويال. ملي تنهضروا على لي كومبورتمون ايكونوميك انديفيدويال عندنا جوج الناس هنا، عندنا لي كونسوماتور وعندنا لي برودكتور. داكور، المستهلكين والمنتجون.
كاين ايغالمون يعني تنشوفوا كيفاش المستهلك تيلبي الطلبيات ديالو وكيفاش المنتج تيمينيميزي لي كو ديالو ماكسيميزي الارباح ديالو لي بروفي. بالنسبه للماكرو ايكونومي هو الكونترير ديال الميكرو ايكونومي، تيوتيدي لو كومبورتمون ديال ايكونومي دوني، يعني لو كومبورتمون ان كومبورتمون جلوبال، داكور جلوبال. مثلا تيدرس لينا لو شوماج، تنشوفوا لو شوماج مثلا اشنا هما الاسباب ديالو، علاش عندنا البطاله في المغرب مثلا. تيدرس لينا ايغالمون التضخم، لانفلاسيون، التضخم، علاش الاثمنه تيتزادوا مثلا، داكور. تيدرس لينا ايغالمون لا كروس لو بي اي بي، الناتج الداخلي الخام. تيدرس لينا لا كرواسونس ايكونوميك، كرواسونس ايكونوميك، النمو الاقتصادي اكسيترا. يعني تيدرس لنا دي غروندور اللي هما ايكونوميك، دي غروندور ماكرو ايكونوميك. كاين عندنا ايغالمون لا ميزو ايكونومي. لا ميزو ايكونومي هذا واحد البرونش ديال البرونش ديال ليكونومي ديال لا سيونس ايكونوميك، ولكن برونش انترميديير. اشنا هو برونش انترميديير؟ بحال الا قلنا بانه عندنا لا ميزو ايكونومي محصوره بيناش، محصوره بين لا ميكرو ايكو الى ماكرو ايكو. لا ماكرو ايكونومي ولا ميكرو جا محصور بيناتهم. واش يدرس لنا؟ تيدرس لنا لي برونش داكتيفيتي دوني. اشنو هو لي برونش داكتيفيتي دوني؟ ملي تنهضروا على لي سيكتور داكتيفيتي، تنهضروا على لي سيكتور داكتيفيتي، اشنو هما لي سيكتور اللي شفنا نورمالمون؟ خصنا نعرفوا ثلاثه لي سيكتور. كاين سيكتور بريمير، القطاع الاولي، كاين السيكتور سكوندير، وكاين السيكتور تيرسيير، القطاع الثانوي. القطاع البريمير مثلا راه شنو تيكون فيه؟ تيكون فيه مثلا الفلاحه. دونك هاد الميزو ايكونومي تيدرس لنا مثلا الفلاحه، وتيشوف شنو هما المناطق في المغرب، مثلا 12 جهه في المغرب، شكون هما المناطق اللي تيتميزوا بالفلاحه. مثلا المنطقه ديال اكادير هي منطقه فلاحيه، المنطقه مثلا دكوالة عبده هي منطقه فلاحيه، داكور. دونك هنا تنشوفوا المناطق الفلاحيه. مثلا تنمشيو للسيكتور سكوندير، تنشوفوا مثلا لي زون اندستريال، مثلا الصناعه، فين تتمركز مثلا الصناعه. مثلا تنمشيو لطنجه، كازابلانكا مثلا، بالرشيد اكسيتيرا. دونك هادو مناطق صناعيه، تندرسوا المناطق الصناعيه. تنمشيو للتيرسير، مثلا نشوفوا الخدمات، بحال دابا مثلا الخدمات نشوفوا السياحه مثلا. السياحه اشنو هما المدن اللي تيتميزوا بالسياحه، داكور. يعني تنركزوا على لي برونش داكتيفيتي، ou bien لي سيكتور داكتيفيتي. تري بيان. دونك بالنسبه للدرس ديالنا حنا تنهضروا على لا ميكرو ايكونومي، الاقتصاد الجزئي، داكور. اشنا هو الدور، اشنا هو السانتريسا كوا، تيحاول يجاوب لنا على الاسئله. اشنو هما الاسئله اللي تيجاوب عليهم لا ميكرو ايكونومي، الاقتصاد الجزئي؟ قلنا هو الاقتصاد اللي تيدرس لنا لي كومبورتمون انديفيدويل ديال الكونسوماتور والبرودكتور. دونك قلنا لي كومبورتمون دو شاك اجون ايكونوميك، يعني كونسوماتور برودكتور، راه ديجا شرحناها. اشنا هو الكونسوماتور؟ انا كمستهلك اشنا هو الهدف ديالي؟ كيفاش غادي نتصرف؟ عندي واحد الغوفوني قليل، غوفوني ديال 5000 درهم، كيفاش؟ ما يمكنش انا هذاك الغوفوني نسافر به نقرا به، نلبس وناكل، يعني نحقق جميع لي بوزوان ديالي. نو، خصني نقتصد، داكور. غادي نمشي على حساب الدخل ديالي. ما يمكنش انا نتجاوز عندي مدخل ديال 5000 درهم وانا نصرف في الشهر مثلا 8000 ولا 9000 درهم. نو. لو برودكتور ايغالمون تيحاول مثلا يمينيميزي، يقلل من التكاليف ديالو، لي كو ديالو، وماكسيميزي، يحاول يوصل لو ماكسيموم ديال البروفيت، الارباح ديالو، à la base des décisions d'offre et de la demande. يعني la demande قلنا تيديروا الكونسوماتور او l'offre تيديروا البرودكتور portant sur les biens particuliers، داكور. دي بيان، تنهضروا على لي بيان اي سيرفيس. كاين ايغالمون لا فورماسيون دي بري. اشنو هي لا فورماسيون دي بري؟ يعني كيفاش نحددوا الاثمنه على مستوى الاسواق، كيفاش يتحددوا الاثمنه؟ واش الثمن تيتحدد اوتوماتيكمون في السوق ولا كاين شي قانون؟ هنا ملي تنهضروا على لي بري سور لو مارشي، على حساب عندنا لو ريجيم، على حساب لو ريجيم ديال المارشي. لو ريجيم الا كان عندنا ان ريجيم دو مونوبول مثلا، الاحتكار، شكون تيحدد الثمن؟ لو بري تتحددو لونتربريز ولا لو برودكتور، حيت هو الوحيد تيحدد الثمن اللي تيناسبو. ولكن الا كنا في احتكار القله تيتسمى اوليغوبول، شكون اللي تيحدد الثمن؟ لو بري فيكسي مثلا باغ لا لوا دو لوفر لا دوموند، داكور. عرض القانون العرض والطلب، داكور. يعني بان الثمن راه تيتحدد بقانون العرض والطلب. يعني الا كان العرض مرتفع، الا كان الطلب مرتفع راه تيرتفع الثمن، والا كان الطلب منخفض راه تينقص الثمن. ولكن كيكون في الاوليغوبول تيكون عندنا لونطونت،
تيتفاهموا على الثمن. دونك هنا تيحددوا اونطونت، تيحددوا الثمن اللي بغاو هما كوم برودكتور. سي بون. Donc, particulier par les interactions des décisions de l'offre de demande portant sur les mêmes biens et en supposant que les prix et les autres biens sont inchangés, équilibre partiel. Donc, هنا شنو هو l'équilibre partiel؟ بمعنى تيكون عندنا هي واحد التوازن. ملي تنهضروا على لا لوا د لوفر لا دوموند، بحال دابا مثلا عندنا هنا لا كونتيتي وعندنا هنا لو بري. العرض ديما تيكون عندنا هكا، لوفر تيكون هكا، ولا دوموند تيكون هكا، وهاد نقطة التقاطع ديالهم تتحدد لينا لا كونتيتي دي كيليبر، وهنا تيحدد لينا لو بري دي كيليبر. دونك هذا هو الثمن اللي تيردد هذاك اللي تيبيع وهذاك اللي تيشري الكونسوماتور البرودكتور. لا ديتيرميناسيون سيمولتاني دي بري اي دي كونتيتي برودويت ايشونج كونسوماسيون تو بيان ليكيليبر جينيرال. هذا هو ليكيليبر جينيرال. اشنا هو ليكيليبر جينيرال؟ هو المجموع ديال ليكيليبر بارسيال. ها هي شفناها هنايا. اشنا هو ليكيليبر بارسيال؟ يعني ليكيليبر سيغ شاك مارشي الا جمعناهم تيعطينا ليكيليبر جينيرال. داكور. وهنا هاد ليكيليبر جينيرال تيحيلنا على واحد البرانسيب تيتسمى، واحد لا تيوري تتسمى لا تيوري ديال لا مان انفيزيبل ديال ادم سميث. يعني انا كل واحد تيقلب على لانتيري بيرسونيل ديالو تنوصل لواحد لانتيري جينيرال. يعني تو المون تيكون عايش مزيان حيت كل واحد لي بيان ديالو تيلقاهم عند شخص اخر. كاين ايغالمون لا كومباريزون دو بوين دو في دو لا سوسيتي اون ديفيرونت ايتا ليكونومي كاركتيزون شاكان في دون دو بارتيكولي كونتيتي برودوي تو كونسومي تيوري تكتمون سوسيال. لو تيمون سوسيال راه مرتبط بليكيليبر جينيرال. تري بيان.